السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معايا وصفة جديدة. معايا هنا كوباية سمنة على زبدة على زيت، كوباية سكر، ودي كوباية لبن على برتقان، يعني 3/4 لبن وربع 3/4 برتقان وربع كوباية لبن، وده بشر برتقان. ومعايا هنا برضو بيضتين. جبت معايا بقى الخلاط، هبتدي ان انا انزل بيضتين اهو زي ما انتوا شايفين كده. هنزل كوباية الزبدة على زيت، ممكن تعمليه بزيت وممكن تعمليه بزبدة، بس الاتنين بيديله تيست اعلى. حط كوباية اللبن على البرتقان، دي كوباية كبيرة شوية يعني تزيد ربع كوباية، تمام. ودي كوباية سكر، وهضيف كمان بشر برتقان اهو معايا، وهضيف كمان باكيت فانيليا اهو، ممكن كمان ما اضيفوش بس انا حبيت ان انا اضيفه. هضرب بقى كل الكلام ده في الخلاط وهرجع لكم تاني. معايا هنا دولت كوبايتين ونص دقيق انا نخلاهم، ولازم تنخليهم كويس جدا عشان تطلع معاكي هشه. هاخد بقى باكيت بيكنج باودر او معلقه بيكنج باودر كده، دي انا احطها، وهبتدي ان انا اصب الخليط بتاعي اهو زي ما انتوا شايفين كده. هبتدي ان انا بقى ايه اقلب كل المكونات دي. لو عايزه دقيق تاني هحط لها، تمام. انا حاطه بس كوبايتين ونص دقيق، بس ان شاء الله تطلع مظبوطه، مش هنحتاج لها اي حاجه. قلبت بقى كل المكونات اهو، ده السمك كويس جدا، يعني هي خدت بالظبط كوبايتين ونص دقيق. معايا بقى هنا صينيه انا دهناها زبده برضو، هبتدي ان انا انزل فيها الخليط بتاعي. ادخله طبعا على الفرن كام 180 سابق تسخين، يعني تكوني مولعاه وانتي شغاله في الكيك. هبتدي ان انا بقى اسويها وهوريها لكم بعد ما ما اخرجها من الفرن ان شاء الله. هظبطها كده، هدخلها بقى الفرن وهرجع لكم تاني. ورجعت لكم بعد ما الكيكه بتاعتي اهي استوت. هبتدي ان انا اقطعها برضو معاكم. طبعا هي لسه برضو لسه سخنه، بصوا لسه سخنه جدا كمان. بصوا الفراغات، بصوا مش مكتومه ولا اي حاجه اهو زي ما انتوا شايفين. دي طبعا احلى كيك برتقال ممكن تعملوها. اتمنى بقى تجربوها، اشوفكم ان شاء الله في وصفه جديده.